الناس بتاكله. شايف الديل بتاعه ده زي الكرباج، ساعات ممكن يبقى خابط بيه. وجايب لكم مخلوق النهارده بفضل الله، يقول لك وانت بتتفرج فوق احنا على الله ان شاء الله الدب المصري، وعندنا بفضل الله الحيوان ده عصري. ايه اللي مخليه مميز؟ ان ده الحيوان ده الناس بتاكله. الدب ده بيتاكل، الوجبه الشهيره في السعوديه بياكلوه وبيعملوا عليه احلى تقليه وبيحلوا بعدها بالمهلبيه. طبعا احنا ما بناكلش الحاجات دي هنا في مصر، بس بنربيها عشان دايما بنقول احنا فيها لا هنخفيها. ما شاء الله تبارك الله، اي حاجه رجلينا هتلاقيها محطوطه فيها، احنا على الله ان شاء الله. الدب المصري ده بيوصل احجام اكبر من كده، الوان الصبح بتفتح وبالليل بتغمق زي ما انت شايف. الديل بتاعه ده عامل زي الكرباج، ساعات ممكن يبقى خابط بيه. تمام، عليه شوك، بص كده، بص منظره كده، عليه شوك مسنن. تمام، ممكن يضرب بيه. الاكل بتاعهم بيبقى خضروات، خس، برسيم، وممكن ياكل كمان الصبار. حاجه ما شاء الله تبارك الله زي ما انتم شايفين كده.